بالنسبة لهذه السنة ديال 2015 غادي نديروا واحد اربعة ديال اللقاءات جهويه باش ناخذ واحد الخبرة ونعرفوا باش نعرفوا حتى شنو هما طلبات المنخرطين ونشوفوا تقريبا شنو هما العروض الى غير ذلك. عندنا عدد من المعطيات بالنسبة للمنخرطين، شنو كياخذوا، الشكل ديال السكن اللي كياخذوا، الاثمنه الى غير ذلك. اللي مطروح هو انه كاع المناطق فيها هذاك le titre foncier، اذا كاين بعض المناطق اللي ما فيهاش، والمؤسسة كاين بعض المسائل اللي غادي يمكن لها ديرها، وكاين بعض المسائل اللي كتفوق حتى النطاق ديال المؤسسة. كاين des régions حنا براس المؤسسة بغينا ناخذ des terrains pour construire des centres de vacances ولا حيت كتلقى le terrain ما فيهش le titre foncier، ولا كيكون هذاك le titre خليفيه كيكون مع شحال 10 ولا 20 الناس كلها حتى يقول لك ديالي. كاين هذه الاشكالية ديال رسم العقار، هذه كاينه اشكالية اللي متواجدة في عدد المناطق. الجهات المختصة راه عندهم برامج، كاين بعض المسائل باش، ولكن كتاخذ الوقت، ولكن الناس اللي كيمشي المنطقة حتى الا بغى يشري ارض ولكن عنده titre foncier ولا عنده ما كيكونش فيه شي اشكال. من المسائل اللي خلات المؤسسة ما توصل لهذا الهدف. والنقطة الثانية، منذ 2008 وقع الاثمان طلعت بزاف، وكنا من 2010 لان حين ما كانش رئيس مجلس المديرية ما تمكناش حنا باش ندعموا المنخرطين اكثر باش تخليهم يمشيو مع هاد الاسعار اللي طلعت. اذا غير يكون تعديل ان شاء الله ديال سميتو الترسيم ديال الرئيس، وهذا غادي يكون برنامج ديال السكن جديد اللي غيدعم اكثر، اللي غادي يتواجد مع الوضع الحالي. لان حاليا راه خص باش الواحد يقتني السكن ديالو 350,000 ولا 500,000 درهم راه هي القليلة. كاين عندنا الاراضي اللي خص l'autorisation باش دير غير les études، شكون يعطيك l'autorisation؟ ولكن باش نرجع للخدمات المهمة، ان حنا المؤسسة دارت في 2009 درنا واحد وصلنا تقريبا شي 300,000 ديال سميتو ديال الاستمارات باش نعرفوا شنو هما الحاجيات المنخرطين، الاولويات الى غير ذلك. شنو لقينا؟ جاوبونا 60,000 زعما واحد الجواب خارق للعادة. الاولويات كاين اربعة الاولويات، النساء، كاين السكن والصحة متقاربين على حسب الجهات، مرة كتلقى الصحة هي الاولى، وحاليا دابا الصحة هي الاولى كاولويه عند المنخرطين، تبعها السكن، تبعها الدراسات العليا للابناء ديالهم. هادشي علاش المؤسسة خص دير واحد البرنامج مهم ومهم جدا لدراسة الابناء ديالهم سميتو في المغرب. والنقطة الرابعة اللي ما كتخش المؤسسة هي التكوين ديالهم هما المهن. تقول حنا بغينا la formation continue، بغينا كذا بغينا كذا. نشوفوا ربما في المستقبل كيفاش تكون واحد الشراكة مع الوزارة باش نعطيو هاد النساء ورجال التعليم الامكانية باش يطوروا القدرات ديالهم الى غير ذلك خلال اطار هاد المنظومة اللي كيهضروا عليها ديال السفر في السنة في القطار. لان القطار غادي غير هو راه مكن l'ONCF ان خدات قطارات اللي دعمات هذوك les trains voyageurs، دعماتهم الى غير ذلك. حاليا راه عندنا مشاريع، ولكن كما قلت لك خاصك رئيس وخص اللجنة المديرية. بحال ما عندناش هذه القضية هذه، وتيقولوا لنا ربما في هاد لان السي مزيان راه مات في ماي 2010، هذه 5 سنوات، 5 سنوات والحمد لله حنا شادين الطريق كما كان الحال، راه حنا شادين الطريق وكنجتهدوا، لان درنا حملات تحسيسيه ديال الداء السكري، درنا هاد الملتقيات ديال السكن، كنحاولوا كلما نجتهدوا. اما ما فيهش titre foncier ولا ما كاينش ال plan ولا ما كاينش المسائل اللي هي قانونية. فالمؤسسه.